السلام عليكم استاذ. عليكم السلام ورحمة الله. حبيبي تفضل، شنو اقدر اخدمك؟ استاذ اني بس جيتك على مود التعيين. تعيين؟ ماشي، انا بخدمتك، بس ممكن سؤال؟ عربي؟ عندك واسطة؟ شنو استاذ؟ واسطة واسطة عندك؟ واسطة؟ اي نعم استاذ عندي. روح جيبها وتعال. صار. هي حياتي بعدين انا فاهم شو المواضيع، يعني انت تعرفين يعني كل السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله. انا بس جيتك. دقيقة اخوي انتظر. لا حياتي ماكو شيء. إيه، ماكو هم ان شاء الله ماكو شيء. المهم ما تمشي، تعذرني والله. ما تمشي، هاي بيها نقص ورقتين يا حبيبي. هي لو الي ببطن عيني، بس يعني اني والمدير بيني. يلا يلا يلا، جيب ورقتين تعال تمشي. سأل. تفضل حبيبي. انا بس جيتك على مود التعيين، وال file مالتي كامل استاذ، وكله يعني كله تمام. تعيين؟ جايب file ك وياك؟ زين، انت من تريد تعيين عندك واسطة؟ منتمي الحزب؟ يا واسطة يا واسطة استاذ، تريد تفضحني؟ ايش بيك تتلفت؟ اكو شيء؟ مستغرب؟ عندك واسطة؟ ما تسمعني؟ كلنا معودين واسطة. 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 واسطة.